السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم في هذا الفيديو بلا ما نطول عليكم غنبداو دي زيكزارسيس في الميكرو ايكونومي. كاين لي بزاف قالوا لي ديري دي فيديو ديال الميكرو ستاتستيك. المهم انا رجعت دابا باش نبدا معكم هادشي كامل. نبداو هاد ليكزارسيس. اكزارسيس 3 قال لك on considérer une fonction d'utilité هي هذه fonction continue et dérivable calculer TMS quand cette fonction a pour expression. هما هادو لي زيكسبرسيون هما هادو عطاهم لينا. قال لك حسبوا TMS شنو كيساوي؟ TMS كيساوي l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y، يعني الديريفي ديال par rapport à x sur la dérivée par rapport à y. نشوفوا المثال الاول. exemple الاول قال لك u de xy égale 3x plus 5y plus 2xy plus 5. هذه قال لك دير ليها TMS قلنا هاد العلاقه، يعني الديريفي بارابور ا x ادير اتشق بارابور ا x الفوق والتحت بارابور ا y. نشقو بارابور غير x، فيما بانت لك x غتشقها بحال هنا بانت لينا 3x غنشقوها 3x الشقاق ديالو شحال هو 3، لان المهم الا كانت عندك 3 ولا 3x كتساوي لك 3 حيت هاد x هو 1 الشقاق ديالو هو 1. 5x الشقاق ديالو هو 5 حيت هذا x كتساوي 1. 7x هي 7، يعني شقينا بارابور x هي 3. هذا ما نقربوش ليه حيت y هنايا كاينه x، يعني غنشوفوا الديريفي ديال هذه شحال كتساوي. هنايا الا ديريفينا غير هذه هي جوج، بحال هنايا بحال جوج x هي جوج ياك. هنايا غتساوي لك المهم غتبقى لك هنا جوج فوا هذه حيت الضرب غتبقى هاد y بلس جوج y. هنا بلس 5 كونستون كيساوي 0، يعني ما عندنا ما نشقوا فيه كيساوي 0 صافي. هذا هو الديريفي الفوق. لتحت قال لك الديريفي بارابور ا y دابا غتجي هنايا بارابور ا y. 3x ما نقربوش لها ما فيهاش y، هنا فيها y يعني 5y بحال هذه 5y غتساوي لك 5، يعني هنا 5 هنايا كاينه y يعني غنديريفيو بارابور ا y. هي هذه ما نقربوش ليها. هذه الا شقينا جوج y راه هي واحد. هذه الا شقينا جوج y راه جوج في واحد هي جوج فوا هذا غيبقى جوج x، يعني جوج x بلس 5 كونستون سي 0 صافي. TMS هذا هو هذه TMS هو هذا TMS اللي كيقول لك كالكولي صافي. تخليها ليه هكا. نشوفوا الاكزامبل الثاني. عطاوك u دو x y كتساوي جوج x كاري y. هذه هي لوتيليتي ديال فونكسيون. قالك حسب TMS هو هاد القاعده هذه. غتجي هنايا وغاديريفي بارابور ا x. قلنا هنا كنديريفيو بارابور ا x هي اول حاجه. هنا غتشق بارابور ا x عندك جوج x كاري، يعني غتنزل هاد الجوج. المهم خلي جوج كونستون ياك، وهاد الجوج نزلها حيت عندنا x كاري كتساوينا هي جوج x. الديريفي ديالها كتنزل الجوج فوا x والاس كتنقص منه واحد غتولي لك هي جوج فوا جوج x فوا هاد y حيت الضرب غيبقى. لتحت كذلك بارابور ا y هنايا غتساوي لك واحد، يعني الا درتي الشقاق ديال y راه هو واحد بحال x هي واحد y هي واحد، يعني غتبقى لك جوج x كاري جوج x كاري وتحسبها جوج بجوج 4 x y وهنا غتبقى نفسها جوج x كاري. عاوتاني عندك شي اختزال حيدو. المهم اللي بالك تسامبليفا كامله x مع هاد x غتمشي غتبقى الفوق 4 y غتبقى هنا x وحده حيت حيدنا وحده من الفوق غتبقى وحده لتحت غتبقى جوج x صافي. 4 على جوج هي جوج y سور x. هذا هو TMS. عاوتاني
ليكزامبل الاخر u عطاوها لنا ديال اكس y كتساوي غاسين اكس فوا y. هادي خاصك تفكر، يعني ما يمكنش تحسبها هكا، يعني الغاسين مانعك. اشنو تقدر دير؟ تحولوا على شكل قوه جذريه. يعني هاد الاكس غياخد 1/2 حيت الغاسين كيساوي، الا بغينا نحيدوه كنديروا المقلوب ديالو، حيت هذا كيساوي 2، ولا بغينا نديروا المقلوب ديالو 1/2، يعني غتقسم اكس غتاخدها 1/2 و y حتى هي غتاخدها 1/2. صافي. دابا يمكن لك تحسب تي ام اس قاعده l'utilité marginale de x sur l'utilité marginale de y. صافي وغتكالكوليها بارابور ا x. دابا الشقاق بارابور ا x ديريفي بارابور ا x. هذه الشقاق ديالها هي هذيك القاعده ديال x على بويسونس n اللي هي و n كتنزل الاس n فوا x على بويسونس n موان 1. هذه هي القاعده اللي غتخدم بها، هذه n فوا x على بويسونس n موان 1 هي اللي غتخدم بها هنايا. x اس شي حاجه، هذاك الاس هو 1/2 عندنا هنايا، ياك؟ غتهود الاس، قلنا كنهودو الاس هو 1/2، ياك؟ وكتحط x والاس كتنقص منه، داك الاس اللي عندك تنقص منه 1. عندنا 1/2 غنقص منها 1. غديرها هي، المهم نديرو اون ديتاي 1/2 ناقص 1 فوا هادي ما نقيسوهاش حيت بارابور غي x. قلنا الشقاق بارابور غي x. صافي. لتحت دابا بارابور y، يعني ما نقيسوش لي زيكس وغنقربو غنشقو لي زي دابا. هنايا هادي ما غنقيسوهاش، غتبقى نفسها x 1 sur 2 حيت ما كنقيسوش لي زيكس، كنقيسو لي زي دابا. y حتى هي نفس الطريقه، غتنزل ديك 1/2 في y والاس عندنا هنا 1/2 غتنقص منه 1. ها هي تنقص منه 1 ناقص 1. صافي وتكالكولي. هنا غتسامبليفي هذه مع هذه تختزل. هنايا غتبقى عندك x على بويسونس موان 1 sur 2 فوا y على بويسونس 1 sur 2 في التحت x 1 sur 2. هنا هي y موان 1 sur 2. حسبتي هذه في كالكي 1/2 ناقص 1 عطاك ناقص 1/2 ناقص. صافي. شنو تقدر دير دابا؟ هي طلع لي زيكغاك حدا بعضياتهم ولي زيكس حدا بعضياتهم. هنا شنو يمكن لنا نديرو؟ نطلعوا هاد y الفوق و x ننزلوها لتحت، يعني غتولي لك هادي اللي طلعناها الفوق غتولي بوزيتيف. نيجاتيف دابا هنا طلع الفوق غتولي بوزيتيف، غتولي 1/2 y 1/2 فوا هادي نفسها فوا y 1/2. لتحت كذلك x على بويسونس 1 sur 2 1 demi فوا هادي اللي نزلت لتحت غتولي موجبه 1 sur 2. وشحال غتساوي لنا؟ المهم الا درتوها في الكالكول 1/2 زائد 1/2 في القوى عندنا، الا كان عندك الضرب 1/2 غتزيدها على 1/2 تعطيك 1، يعني غتولي y على بويسونس 1. ولتحت هي 1/2 تزيد على 1/2 غتعطيك شي 1، غتعطيك x على بويسونس 1. البويسونس ما كنكتبوش حيت على بويسونس غير 1 ماشي 2 ولا 3، غتولي y sur x. هاد لقيتي تي ام اس وضروري كيتحط في ليكزام. نشوفوا اكزامبل اخر. u x y égale si x à la puissance 1 sur 3 fois y à la puissance 1 sur 2. c'est bon. قالك تي ام اس قلنا l'utilité marginale de x par rapport à l'utilité marginale de y égale l'utilité marginale de x. يعني غتمشي للفونكسيون وديريفي بارابور غير اكس اللي هي غتساوي لك لا ديريفي خلي السا لانها كونستون تخليها ودير ديك القضيه ديال اكس على بويسونس ان اللي هي ان فوا اكس على بويسونس ان موان 1. صافي. وغدير هنا هي 1/3 اكس
والفوق 1/3 ناقص 1 فوا نفسها. هذه ما نشقوهاش لتحت. اللي غنشقو هذه بارابور إيكغيك غتخلي 6x على بويسونس 1 sur 2 وهذه غتشقها غتولي 1/2 y على بويسونس 1 sur 2 moins 1 صافي. المهم ريزولطا المهم تحسب هنايا تكالكولي وتسامبليفي غتلقاها 2y على 3x صافي. هذه الميثود الاولى بغيتو مختصره. فيما كيكون عندك u كتساوي عدد يعني عدد في x على بويسونس n فوا y على بويسونس m. اشنو كنديرو u كتساوي m فوا y على n فوا x. هاد الطريقه مختصره. غتمشي للفونكسيون غتشوف فين n وفين m. هاد n و m هاهي n هي اللي فيها x 1/3 و m هي 1/2. غطبق العلاقه m قلنا هي 1/2 y و n هي 1/3 x صافي. وغتكالكولي غتعطيك هي 2 غديرها في كالكي 1/2 سور 1/3 هي 2/3 y وهنا x. هي هذه حسن من هذه. هاتهم ديروها الا كان عندكم كونستون فوا x على بويسونس شي حاجه فوا y على بويسونس شي حاجه عاد يمكن لك دير هاد الطريقه هذه. دير هذه